ايفون باطل في كندا partie 5، وهذا الايفون تديه انت. والطريقة اللي خيرتها هي اني naviguer les canettes فارغين باش ندير لهم recyclage وندي عليهم دراهم، وهكذا نشري لك الايفون. اليوم ان شاء الله رانا رايحين نحسبوا شحال عندنا les canettes وشحال رانا دايرين دراهم بهم. صح، قبل ما نحسبوهم نزيدو نشوفوا au moins deux restaurants داكش بعدهم les canettes لينا ولا لا. لا نبداو بهذا اوكوك. لا غير واقيلا فيها، قالوا لي دوك نروح نشوف لك الداخل. لا غير الحالة بدات صعب شوية يا خوتي، parce que قالوا لي لا لا البستان. يلا. بستان هذه المرة الثالثة ولا الرابعة اللي نروح له، حتى وين والفني. غير دخلت فهم واش كاين، قال لي روح دير كانيطه، وقال لي دارك جيعان نعطي لك عفسه من عندي. وفي رايك راح نقولوا لا لا؟ قلت له direct ريقلنا بعفسه بنينه، و honnêtement والله غير تهلا، الماكلة بنينه و les prix شابين. تما درنا pause من les canettes، كلينا شوية وكملنا في التحدي تاعنا. l'équipe هكا رانا رايحين نجيبوا كاع هاد الشكاير باش نحسبوا شحال عندنا من كانيطه وشحال عندنا دراهم. رفدنا كاع الكانيطات اللي كانوا عندنا، رحنا الماكسي، والمفاجاه الماشينه غلقت. حتى احنا رحنا على شغله تاع الليل. على كل حال معليش، المهم توكلنا على الله. عاودنا رحنا عند واحد اخر يجي، حطيت كانيطه وجازت، ايا بديت نحط الكانيطات موراه. بصح المشكل كانت قريب ل 11 تاع الليل وكان حيغلق، سما كان لازم نحطوا شكاره واحدة برك ونروحوا. وحسب لي شحال جاو دراهم، لقيناها شوية اكثر من شحال كنت متوقع. جاتنا 28 دولار فاصل 30 même pas شكاره، وانا مازال عندي سبعة شكاير واحد اخرين غدوه ان شاء الله نديهم، وهكذا نعرفوا غدوه ان شاء الله الصح وين رانا لاحقين، و est-ce que رانا دوكا قادرين نشرو الايفون ونمدوه لواحد فيكم. وحاجه مهمه، اقرا واش مكتوب في ال caption، abonner نديك تحوس معايا، وصلنا la partie 6.